مرحبا بكم في قناة المعرفة والحياة. اشترك في القناة وفعل الإشعارات بالضغط على الجرس، ولا تنسى الإعجاب ونشر الفيديو. الزنجبيل. ما هي فوائد تناول الزنجبيل على الريق؟ الزنجبيل هو نبات عشبي ينتمي إلى الفصيلة الزنجبيلية، تسود زراعته في العديد من الدول كالهند، الفلبين، سريلانكا والباكستان. استخدامات الزنجبيل: استخدم نبات الزنجبيل منذ آلاف السنين في العديد من العلاجات الطبية كعلاج الإسهال، الغثيان، التهاب المفاصل، المغص وحرق السعرات الحارية. هذا ولم تقتصر الاستخدامات العلاجية للزنجبيل عند هذا الحد، حيث تم استخدامه في علاج الصداع والشقيقة وتقوية الذاكرة والنظر، وفي علاج التوتر والأرق من خلال إضافة ملعقة من الزنجبيل المطحون إلى كوب من الحليب الساخن. ويدخل نبات الزنجبيل في العديد من الأطباق كنوع من التوابل والبهار التي تضفي طعما مستساغا للأطعمة. هذا ويضاف الزنجبيل إلى أنواع عديدة من المشروبات الساخنة كالقرفة والسحلب. متابعين الكرام، لا تعد هذه المعلومات مرجعا طبيا، وفي حالة القلق منها يجب عليكم استشارة الطبيب، وخصوصا للذين يواظبون على تناول الأدوية باستمرار، وللمرأة الحامل، وهذا لاستخدام أكثر أمان. لتناول الزنجبيل على الريق الكثير من الفوائد والعديد من الخصائص العلاجية المذهلة، وفي مال أهم الفوائد الصحية الرائعة التي يمكن الحصول عليها عند تناول الزنجبيل على الريق. الزنجبيل لعملية الهضم: يساعد تناول الزنجبيل على الريق في تحسين عملية هضم الطعام، الذي يلعب دورا رئيسيا في خسارة الوزن. آلام المفاصل: يساهم تناول الزنجبيل على الريق في تخفيف الآلام الناتجة عن التهاب المفاصل. فوائد الزنجبيل للجهاز المناعي: يعزز تناول الزنجبيل جهاز المناعة في جسم الإنسان لمقاومة العديد من الآفات والأمراض المتنوعة، عوضا عن دوره في إمداد الجسم بالطاقة والحيوية. الزنجبيل ينشط الدورة الدموية: يساعد تناول الزنجبيل على الريق في توسيع الأوعية الدموية وتنشيطها والحد من الإصابة بالجلطات القلبية. لعلاج السعال والتهاب الحلق: يفيد تناول الزنجبيل على الريق في التخفيف من حدة السعال وعلاج التهاب الحلق. فوائد تناول مشروب الزنجبيل قبل النوم: لشرب الزنجبيل قبل النوم الكثير من الفوائد الصحية على الجسم، وفي مال الذكرى لأبرز تلك الفوائد التي تنتج عن شرب الزنجبيل قبل النوم. يعمل الزنجبيل على التخلص من أعراض نزلات البرد وبعض الالتهابات المرافقة لها، والمتمثلة في التهابات الحلق. التخفيف من الألم الناتج عن الإصابة بالصداع النصفي: يحتوي الزنجبيل على الكثير من الفيتامينات التي يحتاجها الجسم والتي تتميز بسرعة امتصاصها أثناء النوم. يعمل الزنجبيل بفضل المركبات التي يحتوي عليها على التخفيف من ألم الدورة الشهرية عند الإناث. للزنجبيل القدرة على معالجة مشاكل الضعف الجنسي عند الرجال. فوائد شرب الزنجبيل مع الليمون: يعتبر الزنجبيل الممزوج مع الليمون من أهم وأفضل الطرق التي تعمل على حرق الدهون والتخلص من السعرات الحرارية. الزنجبيل والليمون للكرش: يقوم الزنجبيل على تنظيم مستوى السكري والكوليسترول والدهون في الدم، كما أنه يحفز عملية الهضم. وبعد تناول الزنجبيل والليمون كشراب ساخن محلى بالعسل عند الصباح، فهو عامل محفز لحرق دهون البطن على وجه الخصوص، مما يساعد في التخلص من الكرش في أقصر وقت ممكن. الزنجبيل والليمون لحرق الدهون: يتميز شاي الزنجبيل والليمون بخواصه المولدة للحرارة، مما يفعل عملية الإيض ويحفزها، وهذا ما يجعله حارق جيد للدهون. وتعد وصفة الزنجبيل والليمون من الوصفات الأكثر شيوعا في مجتمعاتنا في وصفات حرق الدهون والتنحيف. فوائد تناول مشروب الزنجبيل للصحة الجنسية: من أهم الفوائد التي يمكن الحصول عليها من الزنجبيل والتي تتعلق بالناحية الجنسية ما يلي: يعمل الزنجبيل على زيادة الرغبة الجنسية لدى كل من الرجل والمرأة، كما أنه يساعد في علاج البرودة الجنسية الذي قد يصيب أي منهما. يعمل الزنجبيل على علاج الضعف الجنسي لدى الرجال، ويعالج الزنجبيل سرعة القذف. يعمل الزنجبيل على زيادة الانتصاب ويعالج حالات ضعف الانتصاب. يزيد الزنجبيل من فترة الجماع بين الرجل والمرأة. الزنجبيل يقضي على الروائح التي تصيب المهبل لدى النساء. فما هي الآثار الجانبية لتناول الزنجبيل؟ هناك بعض الآثار الجانبية التي تنتج عند تناول الزنجبيل بكميات مبالغ فيها،
يؤدي تناول الزنجبيل بكثرة إلى تسارع في نبضات القلب. قد يؤدي الإفراط في تناول الزنجبيل إلى هبوط في مهام أعضاء الجهاز العصبي المركزي. الزنجبيل يعمل على خفض السكرية في الدم، حيث يؤدي الإكثار من تناول الزنجبيل إلى خفض نسبة السكرية في الدم. لذلك يوصى بعدم الإفراط في تناوله للأشخاص الذين يعانون من مرض السكرية. يحظر على الأشخاص الذين يعانون من المرارة بالابتعاد عن تناول الزنجبيل للحفاظ على صحتهم وتجنب تعرضهم لأي آثار جانبية خطيرة. من أهم فوائد تناول الزنجبيل والقرفة على الرئة أيضا ما يلي: عندما يتم مزج الزنجبيل مع القرفة فإن هذا يعطينا فوائد صحية لا حصر لها. ومن أهم هذه الفوائد ما يلي: إن تناول هذا المزيج يعمل على تخفيف الوزن والتخلص من الدهون المتراكمة في منطقة البطن والأرداف. يعمل على تنشيط الدورة الدموية وتحسين عمل الهرمونات المختلفة في الجسم، دعم الجهاز المناعي وتحسين قدرته على محاربة الفيروسات المختلفة. أعمل شراب الزنجبيل والقرفة على منع انقسام الخلايا السرطانية وانتشارها. متابعي قناة المعرفة والحياة، إذا استفدتم من هذا الفيديو فضلا لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو وتفعيل أيقونة الجرس لكي يصلكم كل معلومة جديدة ومفيدة إن شاء الله.